عسلامة ومرحبا بكم. معكم محمد وهذه البارتي 2 تاع لي ستركتور دو تريتمون كونديسيونيل. في البارتي هذه باش نعملو ان اكزرسيس اون ابليكاسيون ديريكت للكور اللي حكينا فيه في البارتي الاولى. الاكزرسيس نتاعنا يتمثل في لا كلاسيفيكاسيون دان كاركتير. ان utilisateur باش ندخل ان كاركتير وباش نقول شنو نوعو entier, une lettre majuscule, une lettre minuscule ou bien un caractère spécial. اش معناها ان كاركتير؟ ان كاركتير هو عبارة على اي فالور تنجم تدخلها من الكلافيي كي تنزل مرة برك. علاش مرة بركة؟ خاطر كان تنزل برشا مرات هذيك يوليو اسمهم شين دو كاركتير والا مجموعة كاركتيرات. نحنا في الكام تاعنا حاجنا ان سول كاركتير، ذيك علاش نزل مرة برك. معلومة مهمة اللي هو فما 256 كاركتير وكل كاركتير عنده بطاقة تعريف نتاعو. نجمو نشوف الكولون هذيا الشار اللي هي فيها لي كاركتير، والديس اللي هي فالور ديسيمال هي البطاقة التعريف نتاع الكاركتير هذاك. نحنا نخدمو على الريزولتا باهين في الباك باش نشدو في مخاخنا الخمسة هذوما. الأ ماجيسكول بطاقة التعريف نتاعها 65، الأ مينيسكول بطاقة التعريف نتاعها 97، الزيرو بطاقة التعريف نتاعو 48، زد ماجيسكول بطاقة التعريف نتاعو 90، والزد مينيسكول بطاقة التعريف نتاعو 122. دونك نحنا الاكزرسيس نتاعنا يتمثل في الكلاسيفيكاسيون دان كاركتير. نجمو نقولو ان اونتيي كاين الكاركتير هذاك ما بين 0 و 9. نقولو اون لتر ماجيسكول كاين الكاركتير هذاك ما بين ا ماجيسكول و زد مينيسكول. نقولو اون لتر مينيسكول كاين الكاركتير نتاعي ما بين ا مينيسكول و زد مينيسكول، والبقيه سو سون دي كاركتير سبيسيو. معلومه هامه ورمارك لازم تشدوها في مخاخنا. فما فرق ما بين الصفر هذا والصفر هذا. الصفر هذا هو سي ان اونتيي، معناها اللي نجمو نابليكيو عليه قواعد المات اللي هما البلوس والموان والفوا والقسمه. بار كونتر هذايا راهو سي ان كاركتير اللي نستعملوا عليه قواعد لي كاركتير. ما همش كيف هذاك علاش نفرقوا ما بيناتهم باللي كود هذوما. نتعداو توا البارتي الجوريتميك. اول حاجه نعملوا لا ديكلاراسيون دي فاريابل. عندنا اون فاريابل سي دو تيب كاركتير اللي هي لا فالور سيزي بار لوتيليزاتور اللي انا باش ندخلها الكود نتاعي. ديبي كلاسيفيكاسيون معناتها ديبي باش نقول هذا البروغرام تاعي واسمه كلاسيفيكاسيون. écrire veuillez saisir un caractère. Maintenant je vais afficher un message d'utilisateur باش نقولوا من فضلك دخلي un caractère. lire c معناتها الفاريابل اللي اليوتيليزاتور باش يدخلها باش تحط فيك الفاريابل هذيك. توا نبداو به الفائده. كاين الفاريابل نتاعي ما بين كاركتير 0 والكاركتير 9، alors je vais écrire c est un entier. ومن بعد نتعدى الفان سي وكملنا البروغرام نتاعنا. كاين الكونديسيون الاولى غلط باش نتعدى الكونديسيون الثانيه وباش نعمل عليها التيست. كاين سي ما بين كونت او كون زد، alors je vais écrire c الكونتوني نتاع الفاريابل هذيك est une lettre majuscule. ونتعدى كمان فان سي فان كلاسيفيكاسيون. كاين الاولى غلط الثانيه غلط والثالثه صحيحه، معناها اللي سي ما بين بوتيت او بوتي زد. وقتها باش نكتب c est une lettre minuscule fin C fin classification. كان الأولى ماهي صحيحة، الثانية ماهي صحيحة، الثالثة ماهي صحيحة. اوتوماتيكمون باش نتعدى écrire c est un caractère spécial وباش نحط fin C fin classification. وهكا نكونو كملنا البارتي الجوريتميك نتاعنا. جوست اون بتيت روغمارك اللي في ديبي كلاسيفيكاسيون fin كلاسيفيكاسيون لازمني نخلي نفس اسم الالغوريتم نتاعي. نبداو توا في الكود نتاعنا. في الكود نتاعنا اول حاجه بروغرام واسمه كلاسيفيكاسيون ونكملو بوين فيرغول. uses win crt معناتها هي باش تحلي الانترفاس دو كومونيكاسيون ما بين البي سي واليوتيليزاتور. باش ديكلاري مي فاريابل. نحنا عندنا سي اللي هو دو تيب شار بوين فيرغول ونتعدى. begin باش نقول début du programme. end point باش نقول fin de programme. نحنا في الكورس اول حاجه عملناها شناهي؟ l'écriture. écrire veuillez saisir un caractère. l'écriture هذيك نحنا نقولوها write a line ونكتب الميساج نتاعي ما بين دو كود، ما بين كود. veuillez saisir un caractère.
ونسكروا بارونتيز متاعي بوان فيرغول كملنا التب هادي. ريدالين سي الفاريابل متاعي باش نحطها في الفاريابل اللي باش ندخلها باش نحطها في الفالور سي. توا نبداو التريتمون متاعنا. if c in 0 2.9 وقتها باش نكتب then write-ln c espace est un entier. لهنا كي نحط سي هكايا يافيشي لي الفالور متاعها، الفالور اللي انا دخلتها. else if c in grand A 2 points grand Z then write-ln c une lettre majuscule else if ما بين petit a petit z واحد نقولو راهو lettre minuscule else شو نقولو est un caractère spécial سكر به. باش تكون الخدمة متاعنا منظمة كل ما نعمل if نرجع للستار ونعمل تابيولاسيون والا اسباس نخلي سيباراسيون هذايا باش الكود متاعي يكون منظم. كيف كي نرجع لهنا نحط تابيولاسيون باش الكود يبدا منظم. else تريتمون كونديسيون تريتمون كونديسيون كملنا. الكود هذايا مش باش يتعدى. علاش؟ كي باش نجي نعمل كومبايل باش يخرج لنا اول حاجه لازم نسجلوه تيست باش يخرج لنا دي زيرور. علاش؟ على خاطر كي تبدا عندك if و else if لازمش يكون فما بوان فيرغول. كيف لهنا باش عاود تخرج لنا ايرور واحده اخرى. عندك هنا else if لازم نقبلها فماش بوان فيرغول. باش نعاود كيف انا عندي else لهنا ملزمش يكون فما بوان فيرغول. ديما قبل else عمري ما نحط بوان فيرغول تتحط في الاخر باش نقول راني كملت التريتمون بتاعي. هذا كله يتحسب لي انستركسيون بركه كيما ريدالين سي بوان فيرغول. هذا كله عباره ريدالين سي كله يوفى انستركسيون بركه اللي توفى ببوان فيرغول. توا باش يتعدى الكود نتاعي فما بارونتيز ناقص اهو. لا ما شو else write-ln سي بون. توا انا باش ندخل الكاركتير متاعي ندخلو 5 باش نقولك راهو اونتيير. باش ندخل ا مينيسكول باش نقولك ا
est une lettre minuscule. شفتوا هنا حط لي الفالور اللي دخلتها انا. السي هذيا كي تحطها هكايا يحط لك الكونتوني نتاعها اللي هي الفالور سيزيت من عندي انا. كي نحط ا ماجيسكول puis يحط لي ا est une lettre majuscule. كي نحط انا توا كاركتير واحد اخر par exemple الA هذايا باش يقولك راهي هذيك سي ان كاركتير سبيسيال. وهكايا كملنا الخدمة متاعنا. الفيديو الجاي باش يكون على قريب ان شاء الله. ما تنساوش ابونيفو جيم بارتاج. تحياتي.